الجاية نفس الموعد، فقرات متنوعة كلها مرح وإفادة ونشاط. هادشي كامل في برنامج واحد واللي هو أطفالنا فنكوش. حنا كندوزو معكم أصدقائنا أوقات زوينة بزاف، وكنتسناو غير فوقاش يجي الغد ليه باش نعاودو نتلاقاوكم ونعيشوا أجواء كلها فرح وسعادة. ياك فنكوش؟ طبيعة الحال صديقتي سونيا، أنا توحشت الأصدقاء ديالي. تا هما أكيد فنكوش غادي يكونوا توحشوك وتوحشنا بعضياتنا كاملين. إذا فنكوش كيف ما كنعرفوا البرنامج ديالنا فيه عدة فقرات. الفقرة الأولى اللي كنتعرفوا فيها على الصورة اللي كيكون فيها اختلافات، ثم الفقرة الثانية اللي كنديروا فيها الرياضي الصغير، ومن بعد فنكوش كنسافروا عند صديقتنا سلوى وكنشوفوا النشاط اللي كتقدم لنا مع الأطفال ديالها. وكذلك صديقاتنا بجوج مريم وسعاد اللي كل مرة كيبهرونا بابتكارات جداد. وما نساوش فنكوش ايضا صديقتنا شيماء اللي كل جمعه كنتلاقاو بها في فقره تلاوه القران الكريم، والفقرة اللي كتكون عندنا كل سيمانة أنشودة الأسبوع. وكيف ما عرفنا كاملين فنكوش اسبوع كتكون عندنا بالعربيه واسبوع كتكون عندنا اون فرونسي. برافو عليك صديقتي سونيا، وبرافو على الأصدقاء ديالنا اللي متابعينا. ودابا فنكوش غادي ندوزو لاول فقره اللي عاوتاني غادي نخدموا فيها الذاكره ديالنا، وغادي نعطيكم واحد الصوره وغنشوفوا الاختلافات اللي فيها. مشينا؟ أنا مستعدة صديقتي سونيا. مستعدين أصدقائي؟ يلا. إذا فنكوش كيف ما كتشوف بعد الصورة جميلة جدا ياك؟ واو، رسام رسم رسام رسم رسم رسام رسم. فين شفتي الرسم ديالو اللي رسم رسام؟ شكون اللي رسم هذا الرسم؟ رسام. إذا هذا رسام. بصحة فنكوش. إذا أصدقائي كيف ما كتشوفوا الصورتين هما حدانا. اليوم ما كاينينش غير 5 الاختلافات، فاحنا زدنا واحد 5 اخرين، وبهذا شحال ولاو فنكوش؟ 10 الاختلافات بين الصورتين. 10 ديال الاختلافات. برافو عليك فنكوش. إذا أصدقائي شنو اليوم غديروا مع فنكوش ولا غادي يدير بوحديتو؟ غندير أنا وياهم. انت وياهم؟ يلا أصدقائي فنكوش بغاكم تكونوا معاه اليوم باش تعاونوا حتى نتوما، حيت 10 شويه بزاف عليه. متفقين؟ يلا فنكوش غادي نبداو من الفوق. صديقتي سونيا، أنا شفت أول اختلاف. أما هو؟ هذاك الوشاح اللي داير فوق راسو. نعم، مالو فنكوش؟ هذاك اللي على اليسار فيه لون واحد، والآخر فيه فحال المربعات بالأحمر والأصفر. برافو عليك فنكوش. إذا كيف ما كتشوفوا أصدقائي ماشي نفس الوشاح فوق الرأس، هذا لون كامل وهذا فيه المربعات. برافو عليك فنكوش. أصدقائي نوبتكم دابا. ترارا. برافو عليكم. إذا فنكوش هما شافوا هنا ما كاينش نفس الشعر، هنا هاد الشعر داير بحال هكذا ولكن هنا نازل. شفتي يا فنكوش؟ أصدقائي عندهم دقة الملاحظة بحالك يا فنكوش. يلا صديقتي سونيا، شفتي صديقنا الرسام فيه جوع؟ علاش فيه الجوع فنكوش؟ راهو مخرج لسانه. ايوا ومن بعد؟ وليه كاع ما فيهش جوع. برافو عليك يا فنكوش. شفتي حتى انت عندك دقة الملاحظة مزيانة. إذا أصدقائي كيف ما كتشوفوا هنا مخرج لسان ديالو ولكن هنا غير ضاحك. إذا أصدقائي دابا نوبتكم نتوما. ترارارا. شنو أصدقائي؟ برافو عليكم. إذا عرفتي شنو شافوا هما فنكوش؟ شنو شافوا صديقتي سونيا؟ شفتي هاد الفرشاة اللي شاد هنايا؟ الفرشاة ديال الصباغة هادي فيها 2 خطيطات ياكو طالعة هكا، ولكن هنا كاين غير هادي بحال هكذا. كاع ما كنت غادي نلاحظ انا. يلا فنكوش عطيني شي اختلاف اخر. صديقتي سونيا، نعم. شفتي داك الجيب؟ جيب مالو؟ واحد شويه بالفوق. في الطابليه اللي لابس. الطابليه اللي لابس. برافو عليك فنكوش. اصدقائي شفتوا هنا كاين جويب ياك، ولكن هنا ما كاين والو. يبي دابا اصدقائي نتوما برافو عليكم. فنكوش ما عرفت انت واش لاحظتي هاد القضيه ولا لا؟ شنو هي؟ شو واحد الاختلاف. شوف هنا بان لك شي حاجه. لا تما غادي ما كاين والو، ولكن هنا كاين واحد القليب. برافو عليك فنكوش وبرافو الاصدقاء ديالنا. ودابا نوبتك يا فنكوش. اجي. لا الأصدقاء ديالنا كيركزوا مزيان. بلاتي فنكوش شحال دابا من اختلاف لقينا؟ 1
جوج 3 4 5 6 وشنو هو السادس اللي قلنا فنكوش؟ جويب نسيتي. فنكوش غنعاودو نحسبو 1 جوج 3 4 5 6. برافو عليك فنكوش، لقينا 6 ديال الاختلافات ومازال لينا 4 واحد اخرين. يلا فنكوش. صديقتي سونيا، عاوتاني واحد الجويب تما في السروال ديالو ما كاينش. برافو فنكوش. اذا اصدقائي شفتوا هنا كاين هاد الجويب في السروال ديالو، ولكن هنا الفنان ديالنا ما عنده حتى جويب. اييه. اذا اصدقائي دابا نوبتكم نتوما، نلاحظوا برافو عليكم. اذا شفتها فنكوش هنا كاين هاد الورقات ياك، ولكن هنا ما كاين والو. تما واقيلا غير حيت ما سقاوش مزيان، داكشي علاش ما ناضوش داك العشب تما. واقيلا فنكوش تقدر تكون هاد القضيه صحيحه. ودابا غادي ندوزو للاختلاف الثامنه فنكوش ياك. يلا شنو هو فنكوش؟ صديقتي سونيا. نعم فنكوش. حتى تما ما كاينش العشب. فينا فنكوش؟ لتحت على اليسار. برافو عليك، غيكونوا حتى هما ما سقاوش مزيانه فنكوش ياك. ما عرفت. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا هنا كاين العشب، ولكن هنا ما كاين والو. ودابا غادي ندوزو الاختلاف العاشر والاخير. لقيتوه بهاد السرعه اصدقائي؟ ما عندي ما يتسالكم. اذا فنكوش الاصدقاء ديالنا قالوا لي في لوحه الصباغه ديالو هذه كاينه هنا ياك، شفتي؟ وهنايا كاينه كبيره. عرفتي اش طرا ليه تما صديقتي سونيا؟ شنو طرا ليها فنكوش؟ دار الماء بزاف ويمشي ليه الاخر. برافو عليك يا فنكوش، كيعجبني فاش كتخدم الخيال ديالك. اذا اصدقائي من بعد ما حركنا الادمغه ديالنا وفيقناها، دابا غادي نفيقوا شنو؟ الاجسام ديالنا. برافو عليكم. ولكن قبل غادي نشوفوا واش صديقنا فنكوش محضر لنا اليوم شي لعبه ولا محضر لنا الرياضه. واخا شنو الفقره؟ فقره الرياضي الصغير. ما عندي ما يتسالكم اصدقائي، ويلا باش نمشيو نشوفوا شنو غادي نديروا مجموعين. إذا أصدقائي وصلنا للفقرة الجميلة واللي هي فقرة الرياضي الصغير. برافو عليك فنكوش. واليوم أصدقائي جبت لكم واحد اللعبة غادي تعجبكم بزاف ياك يا فنكوش. طبيعة الحال صديقتي، اليوم ما غنسميوهاش الرياضي الصغير. شنو غنسميوها؟ غنسميوها الصياد الصغير، لحقاش بان لي الحوت هنا. برافو عليك راه قلت لك كيعجبني ملي كتخدم الخيال ديالك يا فنكوش. صافي فنكوش لقى لينا اسم اللعبه واللي هي الصياد الصغير. ولكن قبل ما نشرحها لكم اطفالنا غادي نقوموا ببعض الحركات السخينيه كيف ديما، ومن بعد ندوزو نلعبوا مجموعين. متفقين؟ يلا فنكوش غادي نبداو بالحركات ديالنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 نحركوا غير رجلات الاصدقاء ديالنا. 10. برافو فنكوش. ودابا الاصدقاء ديالنا غادي نخدموا اليدين ديالنا. يلا 1 2 3 4 5. برافو عليكم. 6 8 9 10. ودابا اليد اليسرى. يلا 1 2 بحال هكذاك اصدقائي. 4 5 6 7 8 9 10. ودابا اصدقائي انا عارفاكم متحمسين باش تعرفوا اللعبه شنو هي. كيف ما قال لنا صديقنا فنكوش، لعبه الصياد الصغير. كيف ما كتشوفوا اصدقائي هنايا عندنا واحد الحوض مليء بالاسماك، وهنا عندنا حوض فارغ. غادي تقولوا لي وهاد العصا
علاش كتصلح؟ هذيك هي الصناره. هذيك هي الصناره. برافو فنكوش. اصدقائي كيف ما كتشوفوا غادي نحاولوا نهزوا كل حوته بوحديتها وغادي نجيبوها ونحطوها هنايا. اذا اصدقائي واش مستعدين لعبه اليوم؟ كب كبيله كتعوم وكتسبح سرسر سرديله كتعوم وكتسبح كب كبيله كتعوم وكتسبح سرسر سرديله كتعوم وكتسبح. فراسك انا عندي كبيله وسرديله صحابي مربيهم تا هما مربيهم. ما عندي ما يتسالك فنكوش. عرفتي شنو كيعجبني؟ كيعجبني ان اي نشاط بغينا نديروه ضروري كتلقى ليه الاغنيه المناسبه ليه. طبيعه الحال. برافو عليك فنكوش. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا غادي نحاول نشرح لكم. عندنا هنايا واحد الحوض مليء بالاسماك وهنايا حوض فارغ، فاحنا غادي نحاولوا نشدوا بالسناره ديالنا هاد الاسماك بحال هكا. اذا اصدقائي السمكه الاولى شتا فنكوش. يلا سمكه كبير. احنا بدينا بالكبيره، دابا غادي ندوزو فين نمشيو عند القرش. غادي نشوف شحال من سمكه اصدقائي صيدي. نمشيو باش نصطادوا القرش. يلا عندك صديقتي لا ما تخافش، انا كنعرف بزاف الوليدات عزيز عليهم القرش. علي سونيا علي. هاد القرش بالي صعيبه فنكوش. علي سونيا علي. ترارارا. واو القرش. عرفتي يا فنكوش هاد اللعبه خاصها بزاف ديال التركيز. دابا غادي نمشيو لهاد السمكه الخضراء. واو السمكه الثالثه. السمكه الثالثه. نعم. بوم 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 بوم. للاسف. ما للاسف والو فنكوش، حنا غادي نهزوها دابا. بابا بقاو لينا اصدقائي 3 ديال الاسماك. وغادي نشوفوك واش تقدري تصيديهم كاملين. حنا غنشوفوا. عرفتي يا فنكوش لا قد ما كتصغر السمكه قد ما كتكون صعيبه. تماما. برافو عليك صديقتي سونيا. ترارارارارا. دابا فنكوش علي سونيا قولينا. علي. برافو لك. عرفتي يا فنكوش حتى كيبان لك راك غتهزها وكتهزها. بقات لي اصدقائي سمكه وحده. عرفتي يا فنكوش الا ما عرفناش نرسموا السمكه ماشي مشكل، نطلبوا من شي واحد كبير ويكون كيعرف يرسم لينا باش نديروا اللعبه ديالنا. صافي. وانا عارفه ان بزاف ديال الاطفال كيرسموا مزيان الاسماك. اخر سمكه من ذلك الحوض. شكرا صديقي فنكوش. اذا كيف كبيله كتعوم وكتسبح سرسر سرديله كتعوم وكتسبح. برافو عليك فنكوش وعلى النشاط اللي كتكون فيه ديما. كيف ما شفتوا اصدقائي جميع الاسماك خديناهم من الحوض اللي كان عامر وحطيناهم في الحوض اللي كان فارغ. انا كنتمنى هاد اللعبه تقوموا بها في المنازل ديالكم، متفقين؟ وانا كنتمنى هذوك السرديلات ناكلوهم انا وياك. واخا فنكوش. صافي اذا اصدقائي من بعد ما لعبنا مجموعين في فقره الرياضي الصغير غادي نمشيو دابا كلنا نسافروا. برافو عليكم. غادي نسافروا عند صديقتنا سلوى ونشوفوا واش مازال متواجده في نواحي الصويره والاطفال اللي كاينين معاها اش من نشاط غادي يقوموا به اليوم واش من معلومه غادي يعطيونا. متفقين فنكوش؟ متفق معك صديقتي. يلا بينا. يلا بينا يلا. يلا بينا اطفال صيفيات اطفالنا. كوكو سلوى. كوكو سونيا. كوكو فنكوش. سلام أصدقائي، لاباس عليكم؟ لاباس علينا. سلوى شنو داكشي اللي كتجمعي؟ فنكوش بان لي راك ما كتركز ما كتنتبه معايا. واش نسيتي شنو كنت كنقول لكم في الحلقات السابقه؟ ما عقلت شنو قلنا. فكرني عافاك. فنكوش قلت لك حنا في واحد المنطقه معروفه بشجر الاركان واللي كتعتبر الثروه الطبيعيه ديال هذه المنطقه. بالصحه سلوى
ونزيدك يا فنكوش، المغرب هو البلد الوحيد اللي كينوض فيه شجر الاركان، وانت خاصك تكون فخور بهذا الشيء كيف ما حنا كلنا فخورين به. انا بعدا كنفتخر بالمغرب ديالنا. مزيانه فنكوش. ما كانش في راسي هذا الشيء، وما كانش كيحسب ليا باللي الاركان كينوض في الشجر، وما كانش كيحسب ليا ايضا باللي هو الشكل ديالو فحال التمر. واش شتي على فين كان كيحسب لك كينوض فانكوش؟ كيحسب ليا كينوض في الارض. لا شوف فانكوش، دابا مازال عندك فرصه اخرى. حنا دابا غادي نتعرفوا في هذه الحلقات على شجر الاركان مزيان، وغناخذوا عليه بزاف ديال المعلومات، لذلك غادي تجيب ورقه وستيلو وتقيد كاع هاد المعلومات باش المره الجايه ما تنساش. صافي صافي، هي اللي ما تعاودش. برافو عليك. ودابا غادي نخليك نمشي نلتحق باصدقائي اللي كيتسناوني مع علي واكرام. هازوا الفلاون، لاباس عليكم؟ شوفوا ديك المره دوزتها لكم، قلت اول مره غنتلاقاو، ولكن دابا بغيتكم تكونوا ناشطين. صافي واجدين؟ بغيت نسمعها بالجد. واجدين؟ مزيان. دابا غادي نخليكم مع اكرام اللي غدير لكم واحد النشاط رياضي باش تفيقوا عاوتاني. مستعدين؟ صافي، حمروا لي وجهي. يلا دابا غادي نبداو. يلا غادي نبداو براسنا هو الاولاني. يلا ندور راسي بحال هكا مزيان. سير يلا محمد امين. يلا هكا براس. يلا دابا نشوفوا رجيلات. يلا طلق. يا اخي ولا عكز. نحيدو حيدو النعاس. تفيقوا مزيان. يلا غير نبقاو واقفين على رجيله وحده. برافو. يلا هاتي شويه عليك، ديري رجيله وحده هكا. قبطوا رجيله وشدوا التوازن بيديكم. صافي. يلا تلقيت لك انت. خليك شدك باش ما تطيح. مزيان. هاكاك. برافو عليك مريم. يلا عاوتاني نبدلو شويه. يلا نطلقوا رجيله هذه هنايا. يلا هذه خليو اتساع بيناتكم. يلا تنيو رجيله اللي مليح هكا شويه. 1 2 نحسبوا كاملين. 3 4 5 6 7 8 9 10. بدلو. نديروها نحسبوا لهم بالشلحه. يلا حسبوها نتوما بالشلحه باش نتعلموا معاكم. ياك نكملوا بالعربيه. 8 9 10. المره الجايه تحسبوا لينا بالشلحه. اش بان لكم علي يدير لكم شي نشاط رياضي حركي؟ نديروا الكمامه ديالنا. ديروا الكمامه ديالكم. ضروري الكمامه ديروها، ما تحيدوهاش. صافي علي دير لهم شي نشاط حركي. نديروا شي نشاط حركي. نديروا حنا. باش يكون فيه الايقاع باش يفيقوا مزيان. يلا اسمع. ماشي مشكل. واخ. يلا علي. يلا نديروا. يلا أطامة. تاماكو. إيفيري. نعاودوها جبالكم ياك. يلا كلشي معايا. أطامة. تاماكو. إيفيري. يلا سقوا على راسكم. برافو عليكم. دابا مزيان. دابا عزتوني ناشطين ياك. دابا واجدين معانا. صافي غنكملوا النشاط معانا ياك. غتكملوا النشاط معانا. فقتوا. دابا فقتوا بان مزيان. لك علي فاقوا. أنا اكرام فايقين. فاقوا. صافي. شكون عزيز المفاجآت؟ انا. شكون اخر؟ صافي. دابا حنا موجدين لكم واحد المفاجأة زوينة، ولكن ما غاديش نقولوها لكم. بغيتو تعرفوا شنو هي؟ ما سمعتكمش، بان لي ما بغيتوش تعرفوا. واش بغيتو تعرفوا شنو هي؟ صافي دابا بنتو ليا بغيتو تعرفوا، ويلا نمشيو باش نعرفوا المفاجأة ديالنا. يلا معنا. يلا يلا.
الوليدات واش عارفين علاش حنا جينا اليوم لهنا؟ اركان. اييه جينا غنتلاقاو بواحد السيد ظريف هو السي احمد، غادي يعطينا بزاف ديال المعلومات على شجر الاركان. صافي سي احمد السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. لاباس دارك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. جيت عندك اليوم انا والاصدقاء ديالي، بغينا نستافدوا وناخذوا معلومات بزاف على شجر الاركان. مرحبا بالاصدقاء ديالك والمشاهدين الكرام بالمنطقه ديالنا منطقه تيدو قلول. الله يبارك فيك. اذا السي احمد شنو تقدر تقول لنا على الاهميه ديال شجر الاركان؟ واش عنده اهميه كبيره في هذه المنطقه ولا لا؟ فعلا اركان، هاد شجره اركان في هذه المنطقه عندها واحد الاهميه كبيره فيما يخص النمط الغذائي. هاد الدروي الصغار هادو ملي كيتزادوا عند شي امراه هنا في المنطقه، اول حاجه كيستعملوا اركان. سي احمد واش زيت اركان كتستعملوا غير الماكله ولا حوايج اخرين؟ لا، كيتستعمل الماكله وكيتستعمل حوايج اخرين، وكل شيء هاد الدراري هادو راه كيستعملوا اركان للماكله. الوليدات واش تاكلوا اركان؟ حزيز عليكم. مزيان كتاكلوه ديما. تبارك الله عليكم وسعداتكم به. سي احمد واقيلا جينا في شي وقت مناسب، لقيناك حاط القفيفات. فعلا جيتو في الوقت المناسب باش تعاونوني نجمعوا اركان. هكاك. الوليدات شكون بغى يعاون السي احمد باش يجمع اركان؟ صافي غير نتوما، وانتوما ما بغيتوش تعاونوه. سولوا السي احمد يقدر يكونوا ما فهمونيش. ما الذي يعاون نسمو انت فياش كل شيء. صافي يلا تجمعوا يلا. عندك وشو؟ تعطيهم خفيفه علي تقسموا من مجموعات انت واكرام. اذا السي احمد هاد زيت اركان شفت مؤخرا ولاو بزاف ديال التعاونيات كينتجوه تا هما. شنو كيديروا بها التعاونيات؟ فعلا في هذه المنطقه هذه اللي معروفه باركان بسبب هذه الشجره هذه، الشجره ديال الاركان تخلقت واحد المجموعه ديال التعاونيات في هذه المنطقه هذه اللي كدير هذا الانتاج ديال الاركان. ومن اقتصاديا هي هذه الشجره هذه راه راكزه اقتصاديه للتنميه ديال المنطقه. عرفت انا واحد المجموعه ديال العيالات يلاه دابا خرجوا المورد ديالهم هو هاد اركان هذا. كينتجوا في اركان وكيمشيو كيتسوقوا به كيشريو المسائل ديالهم. دابا الحمد لله راه دابا هاد الشجره هذه عطات واحد الدفعه اقتصاديه ديال الدارجه كياكلوا منه طرف الخبز. هكاك. كنت سمعت واحد المعلومه ما عرفتش واش غلطه ولا صحيحه، باللي شجره الاركان كتقدر تعيش حتى 100 عام. واش بصح؟ فعلا هذا الاركان هذا يقدر يعيش اكثر من 100 عام. انا شخصيا راه لقينا هذا الشجر ديال الاركان، لقيناه والاجدود ديالنا خلاو هذا الاركان. اذا هذا الاركان هذا يقدر يعيش تقريبا 120 عام ولا 130 عام. هكاك تبارك الله. وبالنسبه للمعيزات كنشرح لينا واحد السيد مشينا عنده فين عنده المعيزات ديالو، سولنا قضينا وقت زوين مع المعيزات اللي عنده، وقلنا له شنو كياكلوا المعيزات. قال لك كيمشيو كيتعلقوا في الشجر ديال الاركان. دابا المعز ديال هنا فعلا كياكل افياش دابا هذا كياكل. اذا كياكل لكم المنتوج ديالكم؟ لا، ولكن ماشي ما كياكلوش. دابا هذا كيكون محروس، ما كيجيوش المعز في الوقت دابا هذا راه ما كاينش. كيكون تقطاف وداكشي اللي شاط كياكلوه. داكشي اللي كنحيدو فيه نعطيوه للمعز. تعطوا هو العلف ديال المعيزات. العلف ديال المعيزات. هكاك. الوليدات شنو كديروا؟ شنو تديروا؟ يصغي اللي تسمونا مدافياش تعاونوا مدينا تا يديروا لنا تسمونا مدافياش. مزيان. قالوا لك؟ قال لك مزيان. هكاك. دابا هما تيعاونوا والديهم واخا صغيورين تيولي هما عارفين كيجمعوا عارفين كيفاش يهرسوا عارفين. عرفتي علاش؟ ولكن هما دابا هاد الدراري الصغار راه كبروا في اركان. داكشي علاش هما بداو كيهتموا باركان هما. وعزيز عليهم دابا. عزيز عليهم اركان. الاكله المفضله ديال هاد الدراري الصغار هنا اركان. واش السي احمد دابا هاد شجر الاركان واش ما كيتاثرش بعوامل المناخيه بحال الشتاء الا كانت مجهده ولا الشمس الا كانت حاره؟ لا هو كيتحمل الجفاف. يعني كيتكيف معاه. هو علاش كاين هو خصوصا في هذه المنطقه هذه اللي هي حاره بزاف صراحه. تنمرت بزاف السي احمد على كاع هذا الوقت الزوين اللي دوزنا معاك وعلى هذه المعلومات اللي استفدنا معاك، وحتى حنا الكبار استفدنا معاك، وحتى اصدقائنا اللي كيشاهدونا راه تا هما استفدوا معنا.
ميرتنا يعزنا سلوى. مرحبا بكم. الله يبارك فيك. فعلا هادشي اللي راه جمعوا تبارك الله. هادشي اللي جمعوا الدراري مزيان، هادشي معتبر، وهذه راه هديه مني لهاد الدراري الصغار والمشاهدين. ومرحبا بالاطفال، ومرحبا بالاصدقاء، ومرحبا بالمشاهدين اللي كيتفرجوا فينا في المنطقه ديالنا، منطقه ايدا وقلول عند اركان. الله يبارك فيك السي احمد، شكرا بزاف. اصدقائنا الحلقه ديال اليوم سالات، ومغامره ديال اليوم حتى هي سالات، ولكن مازال غنتلاقاو غدا حيت موجدين لكم مغامره زوينه وجديده. اصدقائي نديروا النشيد مع علي، ولا لا علي قلتي لي اكرام اللي غتوجد لنا اليوم النشيد. اكرام شنو موجده لنا اليوم؟ النشيد ديالنا اللي غنغنيوه مع الاطفال ياك. يلا ماما كلشي مع اكرام، كلشي مع اكرام. مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين. وكاينه غابه وكاينه غابه مجبلها غابه نجملها غابة، والغابه مورا دارنا، والغابه مورا دارنا. يلا استحمل. لولا إلا لولا لولا إلا لولا لولا إلا لولا لولا مورا دارنا قولوا لي واش كاين، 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 وكاينه غاصنا وكاينه غاصنا ومجملها غاصنا مجملها غاصنا، والغصنا وسط الشجره والغصنا وسط الشجره، والشجره وسط الغابه، والشجره وسط الغابه، والغابه مورا دارنا، والغابه مورا دارنا. إلا لولا لولا إلا لولا يلا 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 إلا لولا لولا إلا لولا لولا مورا دارنا قولوا لي واش كاين، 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 وكاينه عشه مجملها عشه مجملها عشه، والعشه وسط الغصنه، والعشا وسط الغسمة، والغصنه وسط الشجره، والغصنا وسط الشجره، والشجره وسط الغابه، والشجره وسط الغابه، والغابه مورا دارنا. والغابه مورا دارنا. كنشكرك بزاف سلوى انت والاطفال اللي كيكونوا معاك على هذه المعلومات القيمه اللي كتعطيونا في كل مره كنجيو نزوركم في قافله صيفيات اطفالنا. Et maintenant les amis, on passe à la rubrique du petit penseur avec notre ami Souad. Sonia, tu m'as énormément manqué. Toi aussi Souad, tu nous as beaucoup manqué. Merci. Ça va, Sonia? Ça va très bien, merci. Ça va, Fincouche? Coucou, Fincouche. Fincouche, ça va? Coucou, Fincouche. Fincouche, qu'est-ce que tu as? Eh oh, y a quelqu'un? Je suis fâchée. Fâché? Arrête de bouder, Fincouche, et dis-moi pourquoi tu es fâché. L'autre fois, tu m'as pas donné ma surprise. Fincouche, je te promets, aujourd'hui, tu vas être très, très, très content. Mais à condition, tu dois répondre à ma devinette. D'accord. Alors, ma devinette dit: je porte un costume et un chapeau noir. Mon métier consiste à faire des tours de magie. Mon incontournable accessoire, c'est la baguette magique. Et ma fameuse phrase, c'est abracadabra. Je répète ma devinette, Fincouche. D'accord. Je porte un costume et un chapeau noir. Mon métier consiste à faire des tours de magie. Mon incontournable accessoire est la baguette magique. Et ma fameuse phrase, c'est
Abracadabra. Qui suis-je? C'est facile. Vas-y. Le magicien. Bravo, Fincouche. Ah, qu'est-ce que je t'aime, moi. Tu sais, voilà ta surprise. Une baguette magique pour transformer Sonia en belle princesse. Merci. Voilà ta surprise, Fincouche. Oups. Merci Souad. Je t'en prie, Sonia. Alors dis-moi, qu'est-ce qu'on va voir aujourd'hui dans ta rubrique? Mes amours, aujourd'hui, dans notre atelier Le Petit Penseur, nous allons apprendre à faire un chef-d'œuvre, un tableau d'une fleur aux pétales multicolores. Suivez-moi. Les enfants, bienvenue dans notre atelier des expériences scientifiques, Le Petit Penseur. Aujourd'hui, nous allons réaliser un chef-d'œuvre, le tableau d'une fleur aux pétales multicolores. Très bien les enfants, donc pour réaliser mon tableau, j'aurai besoin du papier constant de couleurs différentes, de la colle, un crayon mine, une paire de ciseaux et des feutres. Et bien sûr, là vous allez voir un papier constant blanc. Ça fera l'objet du fond de mon tableau. Très bien. Donc tout d'abord, je vais commencer par dessiner des cercles. Donc je vais rassembler les papiers constants pour faire bref. Voilà. Je pose, si vous n'avez pas de compas, vous pouvez tout simplement utiliser un verre. Je vais poser mon verre de cette manière-là et je trace mon cercle. Voilà, c'est une méthode simple et facile. Très bien, je vais retracer un deuxième cercle, comme ça. Et un dernier. Voilà. Parfait. Et maintenant, les enfants, je vais prendre mon ciseau et faire le découpage. Voilà. Très bien. Les enfants, connaissez-vous l'histoire du petit chaperon rouge? Oui. C'est une magnifique histoire. Voulez-vous que je vous la raconte? Alors, tout de suite. Il était une fois une jolie fille qui s'appelait le petit chaperon rouge. Elle le portait souvent, que tout le monde l'appelait le petit chaperon rouge. Un jour, sa maman lui a demandé d'apporter une galette et du beurre à sa grand-mère qui était malade et affaiblie. Grand-mère habitait à une demi-heure de la forêt. À peine rentré dans la forêt, le petit chaperon rouge rencontra le loup. Elle ne savait pas qu'il était méchant et menteur. Le loup s'approcha du petit chaperon rouge et dit: « Bonjour, petit chaperon rouge. Où vas-tu ?» Petit chaperon rouge, naïve, lui répondit: « Je vais dans la forêt apporter du beurre et une galette à grand-mère qui est malade et affaiblie. » Le loup lui dit: « La forêt est splendide ce matin. Tu pourrais cueillir un joli bouquet de fleurs pour ta grand-mère. » « Oui, génial, c'est une bonne idée. Merci, monsieur le loup. » Ah, comme il est méchant ce loup. Il voulait juste retarder. Petit chaperon rouge est arrivé le premier chez grand-mère. Le loup arriva chez grand-mère et frappa à la porte. Toc, toc, toc.
La grand-mère, affaiblie et malade, elle demande d'ouvrir la porte et de rentrer. Le loup entra à la maison, s'approcha du lit et sauta sur grand-mère, l'avala d'une bouchée. Pendant ce temps, le petit chaperon rouge gambada dans la forêt à la recherche de belles fleurs pour son bouquet. Une fois son bouquet terminé, le petit chaperon rouge reprit le chemin de la forêt. Le petit chaperon rouge arriva chez grand-mère et frappa à la porte. Toc, toc, toc. Les enfants, vous voulez que je vous termine l'histoire? Alors, suivez-moi dans le prochain épisode. Très bien, les enfants. Alors, j'ai terminé le découpage de mes cercles que je vais plier en deux pour faire les pétales de ma fleur. Donc, je plie le vert, le rose, bleu, jaune. Et maintenant, les enfants, je vais essayer de coller mes pétales d'une manière circulaire. Voilà. Voilà. Les enfants, les pétales doivent être collés dans le même sens. D'accord? Parfait. Donc, le rose. Vous savez, les enfants, la fleur est composée de quoi? Allez. Oui, des pétales. Très bien. Et une tige. Parfait. Et les feuilles. Très bien. Bravo les enfants. Les fleurs ont besoin de quoi pour grandir? Pour grandir, les fleurs ont besoin de l'eau. Très bien. Et du soleil. Bravo, mes chers petits. Voilà, je colle ma pétale bleue. Et attention les enfants, j'ai un manque de pétales. J'aurais besoin d'en rajouter encore. Donc, je vais essayer de découper une autre fois des cercles pour terminer ma fleur. Voilà. Très bien. Parfait. Ça. Je vais plier en deux. Et je colle. Là, je vais en rajouter une dernière. Rose. Parfait. Et maintenant, les enfants, qu'est-ce que je dois faire? Très bien. Et maintenant, les enfants, je vais dessiner la tige de ma fleur. Voilà. Très bien. Et puis, les feuilles. Excellent, vous êtes génial, magnifique.
Voilà. Les enfants, regardez, il me reste encore des pétales et du papier que je n'ai pas envie de jeter. Et si je dessine une autre petite fleur ici? C'est une idée géniale, n'est-ce pas? Ça m'évitera de faire du gaspillage. Vous savez, les enfants, il faut toujours apprendre à faire les bons gestes pour préserver notre planète chérie, n'est-ce pas? Les enfants, connaissez-vous un exemple de bon geste? Très bien, il ne faut pas gaspiller de l'eau. Et puis, il ne faut pas jeter les ordures par terre. Il ne faut pas couper les troncs d'arbres. Et il ne faut surtout pas arracher les fleurs. N'est-ce pas, les enfants? Oui. Alors, les enfants, maintenant, je vais dessiner la tige et les feuilles de ma fleur. Et voilà, les enfants, j'ai réalisé mon joli tableau. Je vais m'en servir pour faire un cadeau pour ma mère. Mes amours, j'espère que vous avez aimé cet atelier. Mais avant de vous quitter, et comme toujours, nous allons chanter ensemble. J'aime les fleurs nouvelles. J'aime les fleurs nouvelles, surtout quand elles sentent en bouton, surtout quand elles sentent en bouton. Il faut les regarder pour longtemps, il faut les regarder pour longtemps, car elles s'ouvrent tout doucement. Car elle s'ouvre tout doucement. Les enfants, vous avez aimé la chanson? On recommence? Très bien. J'aime les fleurs nouvelles. J'aime les fleurs nouvelles. Surtout quand elles sentent en bouton. Surtout quand elles sentent en bouton. Il faut les regarder pour longtemps. Il faut les regarder pour longtemps. Car elles s'ouvrent tout doucement. Car elles s'ouvrent tout doucement. Les enfants, notre atelier touche à sa fin. On se retrouve dans le prochain et amusez-vous bien. Ciao, ciao. Merci cher سعاد et à la prochaine. إذا أصدقائي دوزنا معكم وقيته رائعة جدا، شفنا فيها بزاف ديال الحوايج، ضحكنا مع فنكوش، ضحكنا مع الأصدقاء ديالنا من خلال فقرات البرنامج. كيف ما شفتوا بدينا بالصورة اللي شفنا فيها 10 ديال الاختلافات، ومن بعد دزنا لفقرة الرياضي الصغير اللي لعبنا فيها كيفاش نديروا اصطياد السمك، ومن بعد مشينا عند صديقتنا سعاد اللي وراتنا كيفاش نديروا واحد الوريدة زوينة بزاف. وسافرنا أيضاً كيف ما العادة مع صديقتنا سلوى اللي تعرفنا معهم على شجرة الأرجان. ودابا أصدقائي الأنشودة الأسبوعية ديالنا شنو هي فنكوش؟ ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام. يلا أصدقائي نغنيوها كاملين. أطفالنا ميو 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 ميو. يلا أصدقائي حفظوا النشيد. يلا نغنيو. ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام، تقوى به الأجسام، تحيا على الأيام. ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام، تقوى به الأجسام، تحيا على الأيام. أنواعه عديدة وكلها مفيدة،
أنواعه عديدة وكلها مفيدة وأنفع الطعام ما كان بانتظام. عليه فنكوش لا يريد أن يأكل المزيد لكنما المفيد الأكل بانتظام وكلنا يريد أن يأكل المزيد. نلقاو بكم غدا أصدقائي في حلقة جديدة على نفس الموعد ونفس القناة. بوسات كبار لكم.